السلام عليكم متابعينا وفياء، مرحبا بكم في محلات جلال للديكور. امي الحبيبة، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، نعمه الانيقه. فيديو تاع اليوم يكون جولة متنوعة باشياء جبناها جديدة. نبدا على بركة الله ونشوفوا الاشياء اللي وفرناها جديدة. نبدا بهذا المنظر الجميل الانيق. جبنا هذا البريق تاع التاي، هاوليك البريق بحله جديدة، جاي المقفل تاعو في الحطب، جاي doré. هذا السعر تاعو 280 الف. بريق ديال التاي بيه بال support تاعو، يتحط على ال support. هاوليك هكذا كيفاش يجي، 280 الف. زدنا وفرنا هذه الاناقة هذه تاع التوابل، تحطي فيها الحبوب الجافه ولا واش بغيتي. ها يجي ال support حطب، تجي اناقة ولا اروع. ها كيفاش نديرها، هذيك هكذا تجي قارورة كيما هذه هكذا، وهذه support. هذا السعر تاعها 280 الف، 3 pièces 280 بهم بال support تاعها 280 الف. زدنا وفرنا ال porte-clés هذه تاع مفتاح، هاي انيقه جميلة. عندك الزيت تفتحيها منا يا امي، هاي تحطي المفاتح تاعك، الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعها 220. زدنا وفرنا هذا ال ensemble Luminarc، ensemble طاس بست كيسان تاعو مع بعضهم وفيهم الالوان. على كل حال هذا السعر تاعو 220 الف، متوفر في محلاتنا. نزيدو نشوفو هذه شفناها مرة سابقه، القاروره المعوجه كانت 235 هكذا، وكاينه هذه 235 الف كيف كيف هكذا ولا هكذا. زدنا وفرنا الطاجين هذا البسيسه حجم كبير، هذا السعر تاعو 140 الف. نزيدو نشوفو الاناقة اللي وفرناها جديدة في الاطباق. هذيك اطباق متعددة الاشكال، جميلة انيقه رائعة تاع الكاطو، هايك متوفرة. هذيك 40 الف حبه، 40 الف تجي مخرقه الله يبارك ما شاء الله. عندك هذه 58 الف، شكل ريشه يعني مليحة بزاف خلاص. هذه 85 الف، 85، هذه 85 الف، حاجة مليحة الله يبارك ما شاء الله. عندنا في الموديل هذا ها كيفاش يجي طبق كيما هذا 50 الف الحبة. عندك هذه كيف كيف كاريه ولا مدورة 50 الف، حاجة مليحة تاع حلويات جديدة. عندك هذو ديال 40 الف، الريشة الصغيرة هذه تاع مكسرات تاع حلوة تاع الحلقوم ولا، هذه دارت 40 الف. وعندك هذه 40 الف الصغيرة، تحبي تدي وحده كبيرة تاع صغيرة متوفرة هاي لك الله يبارك ما شاء الله. زيادة إلى ذلك يا أمي الحبيبة، الأطباق اللي كانت عندنا 38 ألف، 38 ألف، عندنا هذا 150 ألف، عندنا كيما هكا 45 ألف، 155 ألف، وهذو الكبار يديروا 95 ألف. نزيدو نروحو نشوفو أناقة أخرى. إضافة إلى ذلك عندنا سكريات جبناهم جديدة كيما هذه السكرية الأنيقة الرائعة. عندك ال motif هذه، عندك ال motif هذه، عندك ال motif هذه، عندك ال motif هذه، سما سكريات كامل الله يبارك ما شاء الله. هذا السعر تاعهم 105,000، خيري واختاري 105,000 105,000. عندنا موديل كيما هكا ثاني 105,000، كيما هذه ثاني هاي ليك 100,000، هذو كامل 100,000. كما كنا شفنا 105,000 كاين تاع 100,000، هاهم ليك 105,000 والاخرين 100,000. ننتقلوا دركا لحاجة واحدة اخرى، نشوفوا les modèles تاع ال service اللي مازالوا عندنا. قبل ما نروحوا لل service نزيد نذكركم بالسكريه هذه تاع كيما نقولوا فرد واحدة 95، كانت تاع 140 وكاين تاع 170 13. هذو اللي منا يديروا 290,000، porte-serviettes 290,000. عندنا هذه شفناها المرة السابقة، هذو هكذا، هذا السعر تاعهم 35,000، متعدد الاستعمالات، كاينه مدورة وكاينه ال carré. نروحو نشوفو مع بعضنا ال service. ال service عاودنا الموديل هذا خلاص، عاودنا وفرنا منه، هاوليك متوفر في محلاتنا 2,250,000، به بالترامس تاعو، بالقهوة حليب تاعي بالترامس تاعو، كلشي مجمول 2,250,000. وعندنا الموديل هذا اللي منا ها كيفاش يجي، السعر تاعو 1950,000، هذا 1950,000. نزيدو نروحو نشوفو موديلات اخرين، الموديلات اللي مازالوا عندنا بصفة عامة في محلاتنا كما راكم تشوفوا. الاسعار كاين تاع 850، كاين تاع 950، كاين تاع 780، 680، كل واحد والسعر تاعو. هذا جبناه جديد هاوديك السعر تاعو 790,000، هاو كيفاش يجي الصحن تاعو الشكل جديد 790,000. هذا الموديل هذا عاودنا منه خلاص، وعاودنا وفرنا منه تاع البروش، هذا السعر تاعو 830,000. إضافة إلى ذلك كما راكم تشوفوا جميع les modèles الله يبارك ما شاء الله، يعني أشياء كثيرة وكثيرة متوفرة في محلاتنا. هذو كامل porte-gâteau متوفرة، كاين تاع 700، 750، 720 حساب شحال نطبق فيه. إذا كان تاع 4 راح يكون كيما هكا 720,000. إذا كان كيما هذا حيكون 680 تاع 3 شكل نخلة. إذا كان كيما هذا حيكون 700,000. وكاين كيما هذا 750 الف، كيما هذا 750 الف. نزيدو نروحو نشوفو حله اخرى جديدة متوفرة في محلاتنا. ووفرنا لكم صينية خفيفة الوزن، ويعني qualité تاعها مليحه. هايليك، شوفي، هذه خفيفة بصح مليحه، كما يقولوا سمينه ورخيصه. كما هذه السعر تاعها 365، 365. هذه صينية للقهوه، عندك ال motif هذه وعندك ال motif هذه. هاي يعني الله يبارك ما شاء الله، السعر تاعها 395، يعني مليحة بزاف، سمينه ورخيصه. إضافة إلى ذلك les plats هذو، كاين تاع 750 3 pièces، كاين كيما هذوك الصينية تاع الكعابر، هذه عاودنا وفرنا منها، السعر تاعها يدير 780 ألف، وعندنا تاع 750 وكاين 780 ألف. يعني الله يبارك ما شاء الله. هذو منا كان تاع 380، عفوا 680 ألف الصغير، وكان تاع 730 الحجم الكبير. امي الحبيبة الغاليه، خالتي العزيزه، خالتي مدام، جدتي الحنينه، عمتي الانيقه، كما كنتي شتي معايا جولة اليوم كانت باشياء جميلة وانيقه ورائعه. ما عليا نقول لك دركا شكرا لحسن المتابعه، انتظرونا بجديد اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامه.